السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. اخوان، وعدتكم سلسلة فيديوهات شلون اربح من الدجاج وشلون اطلع ربح من الدجاج. هذا اول فيديو، وان شاء الله الثاني والثالث يكونون توضيحيات، لكن اول فيديو راح اسولف لك على الانتاج. انت منتج، تمام؟ انت عندك كمثال 20 دجاجه وعندك مفقس صغير على قد حالك. هاي ال20 دجاجه انطي اكل صحيح، علف صحيح، امور طيبه، تربيه صحيحه، يومية كمثال ينتجن 10 بيضات. هاي ال10 بيضات، وبالاخص هسه اخوان البيض غالي، طبقه الكويتي صار قاعد يبيعوها 150 الف، وطبقه ابو رقيبه اكو عالم قاعد يبيعوها ب 100 وب 125 وب 90، الالوان الحلوة والالوان القويه، يكون الرس القديم اسولف لك عليه. واكو عالم تبيع ب 30 واكو عالم تبيع 25. الله يرزق الجميع ان شاء الله بحق محمد وال بيت محمد. هاي ال 20 دجاجه تاخذ من عندها يوميا 10، يعني بالشهر 300 بيضه، تفقسهن تسويهن 300 كتكوت. اعطيتك انا اقل شيء يوميا 10 بيضات، اقل شيء بالشهر 300 كتكوت. اذا الكتكوت كمثال كتكوت قوي على 5000 دينار، انت هاي ما يقارب 1,500,000 دينار هذن ال20 دجاجه اذا تشتغل صحيح. نطلع هاي بعد العلف مالتك وتطلع الاكل مالتك، شو اسمه، الفيتامينات مالتك، وهكذا يربح الانتاج. تربي، تنتج، تفقس وتبيع. والفيديو الثاني راح يكون شلون تشتري افراخ وشلون تربح بيها. اتمنى فدتكم ولو جزء بسيط. الله يرزق الجميع بحق محمد وال بيت محمد. تحياتي لكم شباب، ربي يوفقكم.